السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد من قناة محمد سرحان Games. اليوم اللي أول فيديو للقناة، وراح نلعب PUBG Mobile. راح تشوفوا إذا أدائي حلو باللعب ولا لا. ها راح نفوت game مكاتب وبرجع لكم. فهلا فتنا على ال game وراح نبلش. رفقاتنا كانوا قوية لأنه صاروا اثنين وقدامنا واحد قاتلين. Okay، okay، قتلته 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 قتلته، بس في واحد وراي فدغري ننزل هون عشان نعبي دمنا. Okay، damage ه كتير قوي، اكيد معه AKM او M4. نيجي لهون نطلع لفوق. فاهم؟ هلا بنجي لهون نقتله. Okay، كفو رفيقي انقذني، كنت متت. Okay متت. فهلا راح نكمل. ويمكن بعد هذا ال game نلعب ارانجل. حرام. هلا نكمل. في حدا حدرام واحد، في اثنين. Okay نزلنا. Okay okay okay، دمي راح، دمي. Okay دمي رجع تعبى. هلا راح ننزل موت، ننزل نطلع نقوص عليه. Okay حرام. Okay هلا بنرجع بنطلع بنروح على المحل السري تبعهم وبنجلدهم مرة تانية مثل ما جلدناهم أول مرة. Okay هلا بنطلع. تن قتلته. هلا بنطلع okay كان في اثنين حد بعض، دمجون الاثنين قتلوني. نرجع بنطلع من هون، بنقوص شوي من هون عشان يفكروا في حدا. مهم أول ما يطلعوا أنا يمكن اقتلهم إذا قدرت. رح نعمل هيك، رح نعمل هيك، رح نعمل هيك. شلون؟ حرام، مستحيل ما يكون مات، يكون هو دمه تفلة. راح نكمل هلا. Okay قتلته تاني. نجي. Okay صار في lag. ففزنا ال game. هلا صرنا 18، وهذا هو اللي فاز ال game. فهلا راح نفوت game جديد ويلا. هلا نستنى شوي لحتى يبدأ ال game. لما يبدأ ال game برجع بجيب التصوير. فهلا بلش ال game وبنروح بنكمل لعب. اوه لا، ما عم مبينين محترفين. Oh my God هدا ورانا. Okay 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 okay، بلقم وانا كمان. نجي لهون. هلا بيجي هو لهون، انا بيجي له هيك. Okay مات. هلا بنرجع بنطلع له من محلنا السري وبنجلدون جلد. رح نجي لهون ننزل هيك. Okay هلا هو راح. هلا بننزل هيك، بنجي بنقتله دغري ونجي لهون. Okay حرام قتلنا. فهلا بنشوف نطلع بنقتله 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 بنقتله. فهلا عم يقتلوني، لازم اطلع لهم من المحل السري من تحت. هلا بنطلع لهم. okay انا اكتر واحد قتيل فيهم. فهلا بنطلع من هون، نحنا نرجع بنجي لهون نعمل هيك. okay قتلني، يمكن قتلني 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 قتلني، رح يقتلني. اوه لا. فرح نرجع نطلع. انا لهيتهم شوي من هونيك. هلا بنرجع بنجي لهون. okay صار في جلد قوي، هلا لازم ننزل المحل سري. okay هلا بنجي لهون بنقتله، بنرجع بنجي بننط بنجي لهون. okay بطلت اقدر لف لانه في اثنين، فواحد السلاح بيعير على واحد ما بيعير على اثنين. فبنكمل كمل وبنقتله بنقتله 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 بنقتله، مستحيل مستحيل. فهلا بنرجع بنجي وبنطلع لفوق لحتى نجلدهم. هني صاروا 10، نحنا 5، متوقع ان يصيروا الطاوة قبلنا. فهلا بنطلع وبنجلدهم نجلدهم. فا okay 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 مستحيل شلون ما بعرف، بس okay بيكون هو قوي وبيكون شايفني قبل، هو شايفني قبل. فهلا قتلني. هلا بنروح بنرجع بنقتله مثل ما قتلنا، ونطلع من هون. شوفون إذا هني هون، نطلع، طلعنا لقيناهم. okay كان تحتي، ما كنت شايفه انا انه هو عم بينط لعندي. فهلا يمكن يجي هو الرقم 1، يمكن يقتل رقم 1 ويفوت لعنا لهون. فنحن بنطلع له من هون وبنجلده. okay يلا بنطلع وينطلنا، يمكن هيدا في واحد هون. okay بنجلد بنجلد بنجلد. okay جلدته جلدته جلدته، نزل لرقم 1، رقم 1 كفو، رقم 1 قتله. نحن هلا رح نطلع okay قتله رفيقنا. okay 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 قتلوه رفقاتي، بس انا كتير كنت مدمجه عشان هيك قدروا يقتلوه. فرح نجي من هون ونقتله ونقتله ونقتله. معه shotgun، في واحد ورانا. okay دمي طفل، لازم انزل من المحل السري. okay ما لحقت لانه كان هو وراي دغري. هلا بننزل من تحت مشان نرجع نروح لهونيك. هني 16، كل واحد بيصيروا طاوة. نحنا قاتلين 9، انا قاتل 6، صار طاوة. هلا اي واحد ابو طاوة لازم نهرب منه دغري دغري. هلا واحد في هون فكرني ماني شايفه، دغري بنطلع له بنجي هيك، هو معه shotgun، انا معي بكاسي، قتلته مع انه دمي صار طفلة ومات رقم 1 من ابو الطاوة. ف.